نظام الدبلومه الامريكيه ده مناسب لاي طالب؟ وايه هي الفئه اللي مسموح لها تدخل الدبلومه والفئات اللي مش هينفع تدخل دبلومه امريكيه؟ اهلا بيكم. لو حد جه قال لك حول ابنك للدبلومه الامريكيه اساله ليه، ولو حد قال لك برضه اوعى تحول ابنك للدبلومه الامريكيه اساله برضه ليه، لانه من اكبر الغلطات اللي بيقع فيها ولي الامر انه بيحول ابنه للدبلومه قبل ما يدرس تفاصيل الدبلومه كويس قوي ويعرف مزاياها وعيوبها، فبعد التحويل بيبتدي يواجه عقبات ومشاكل ما كانش عامل حسابها من الاول، فبيفضل هو وابنه تايه طول الطريق. ولهذا دايما بنصح ادرس الدبلومه كويس واسال عن كل تفصيله قبل التحويل مش بعده، عشان تعرف اذا كنت هتبقى قد الموضوع ولا لا. انا مس غدا شكري، ماث تيتشر، خبره اكتر من 15 سنه في تدريس الماث لطلبه الدبلومه الامريكيه، وقررت اعمل لكم سلسله فيديوهات للتعريف بفنيات الدبلومه من اول التفكير في التحويل لغايه ان شاء الله الطالب ما يدخل الجامعه، مرورا بقى بالتوثيقات والمحاولات والجي بي اي والمدرسه والهوم سكولينج وما الى ذلك. تابعونا في الفيديو ده كويس عشان هنجاوب على اهم 5 اسئله بتجيلي وبتتكرر كتير. السؤال الاول، يعني ايه دبلومه امريكيه؟ الدبلومه الامريكيه ده نظام تعليم امريكي معترف بيه في مصر وفي العالم كله، زي نظام التعليم البريطاني اللي هو الاي جي سي اس اي، زي تعليم الاي بي، زي التعليم الناشونال، زي التعليم الازهري، وعندنا التعليم الامريكان. فده نظام معتمد في كل دول العالم، يقدر الطالب يدخل النظام ده ويتخرج منه ويدخل اي جامعه في العالم مش بس في مصر. السؤال الثاني، هل طالب الدبلومه الامريكيه يقدر يدخل جامعه حكوميه؟ الاجابه طبعا يقدر يدخل جامعه حكوميه، جامعه اهليه، جامعه خاصه، وجامعه دوليه. المشكله في عدد المقاعد المتاحه، مش من انهم بيرفضوا طلبه الامريكان، دي اشاعه مغلوطه جدا. طالب الدبلومه الامريكيه يقدر يدخل جامعه حكوميه عادي جدا، هي المشكله ان عدد المقاعد المتاحه قليل شويه، وعشان كده المنافسه بتبقى كبيره قوي، فمش سهل يجيب السكور اللي يقدر يدخل بيه الجامعه الحكوميه. لكن هل ده 0%؟ اكيد لا. السؤال الثالث والمهم جدا، تقييم طالب الدبلومه الامريكيه بيكون ازاي؟ وده سؤال مهم جدا، لانه هو ده السبب اللي بيخلي طالب الدبلومه يجيب سكور عالي قوي، انه بيلم تقييمات من كذا مكان. اولا تقييم الخاص بالمدرسه اللي هو الجي بي اي، اللي بيمثل 40% من مجموعه الكلي، ودي نسبه مش بسيطه. طبعا انت بتكون بتسجل ابنك في مدرسه معتمده، واهم اعتماد بنتكلم عنه هو اعتماد كوجنيا. المدرسه دي بتديله تقييم عن مستواه الدراسي خلال جريد 10 و11 و12، وساعات بتديله تقييم من جريد 11 و12 فقط، بياخد اعلى 8 مواد، واتكلمنا عن موضوع الجي بي اي ده قبل كده وهنتكلم عنه تاني بالتفصيل باذن الله. التقييم الثاني المدرسه ملهاش اي دعوه بيه، وهي الاختبارات الدوليه. دي حاجه المدرسه ملهاش اي دعوه بيها، لا بتديك دروس فيها ولا اي حاجه، واذا سجلت لك بيبقى خدمه زياده من عندها وبتاخد مقابل عليه. دي حاجه ولي الامر هو اللي بيسجل بنفسه او الاكاديميه اللي هو جاي تبعها، والطالب يا اما بيذاكر سيلف ستادي يا اما بياخد دروس فيه. الاختبارات الدوليه دي لغايه اللحظه دي عليها 60% من سكورك كله، ودي برضو نسبه مش بسيطه اطلاقا، وهي عباره عن اختبارات الديجيتال سات او اختبار الاي اس تي او اختبار الاكت، وفيهم مادتين 2 بس، ماث وانجلش، وعشان كده الطالب سهل جدا انه يصب كل تركيزه في المادتين دول ويجيب سكور عالي جدا، وبيكون له عدد محاولات كبير جدا بحيث انه يقدر يدخل محاوله واثنين وثلاثه ويقدر يحسن السكور لغايه ما يوصل للسكور المطلوب. ودي من اكتر مميزات الدبلومه الامريكيه، اعاده المحاولات، وانك عندك اكتر من فرصه انك تحسن السكور بتاعك وتوصل للسكور المناسب عشان تدخل الكليه اللي انت عاوزها. يعني الموضوع مش مجرد فرصه واحده بس، ده فرص كتير جدا. اما التقييم الثالث فده مش بيكون لكل طلبه الدبلومه، ده بس للطلبه اللي عايزه تدخل كليات هندسيه او طبيه، اللي اسمه سبجكت تيست، اللي هو اكت 2 او اي اس تي 2. وامتحانات السبجكت تيست دي بتكون عباره عن ماث وبايو او ماث وفيزيكس او ماث وكيمستري، على حسب برضو الكليه اللي انت عاوز تدخلها. السؤال الرابع، ايه الوقت المناسب اللي احول فيه؟ انا في رايي انسب وقت ليك هو جريد 10، عشان تقدر تاخد وقت كبير تتاسس فيه، وخاصه ان مواد الانجليش والماث محتاجه تاسيس قوي عشان تقدر تحل امتحانات، لان الامتحانات بتاعت الاي اس تي والديجيتال سات او الاك بتعتمد على التاسيس القوي للطالب، فانت لما بتحول من جريد 10 بتاخد سنه كامله تتاسس فيها، فبتبقى فرصه عظيمه ليك انها تجيب سكور عالي من اول مره. السؤال الخامس المهم جدا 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 وبيتكرر كتير جدا، هل نظام الدبلومه الامريكيه ده مناسب لاي طالب؟ وايه هي الفئه اللي مسموح لها تدخل الدبلومه والفئات اللي مش هينفع تدخل الدبلومه امريكيه؟ مبدئيا كده مفيش فئه مش مسموح لها تدخل دبلومه امريكيه، اي طالب ممكن يحول الدبلومه الامريكيه، سواء جاي من مدرسه عربي، من لغات، حكومه، تجريبي، خاص، مفيش اي مشكله خالص. الحاجه الثانيه، انا دايما بنصح لو مشكلتك مع ابنك انه دايما بتقول له يا حبيبي اقعد ذاكر، يا بابا امسك كتاب، يبقى الدبلومه الامريكيه دي من انسب نظم الدراسه له. لو ابنك بطل رياضي بيتمرن كتير قوي في النادي او بيسافر تبع بطولات او ما شابه، يبقى برضو الدبلومه الامريكيه انسب حاجه له. اما بقى لو ابنك من النوع اللي بيحب المذاكره
المذاكره ما بيزهقش منها، ما بيتعبش نفسيا من كتر عدد ساعات المذاكره، طبعا ما تحولوش. انه بلا شك المعلومات العلميه في منهج الناشونال او الاي جي اكبر بكتير من المعلومات العلميه اللي في الامريكان، عشان كده هو بيدخل طالب جامعي قوي بس للي يقدر عليه. وبكده في الحلقه دي عملت بريف او اختصار للدبلومه الامريكيه واشهر 5 اسئله. ان شاء الله السلسله الجايه هاخد نقطه نقطه بالتفصيل واتكلم عنها، وبرده اكتبوا لي في التعليقات ايه المواضيع اللي عاوزين تتكلموا فيها عشان اعمل لكم حلقات عنها بالتفصيل. مستنيه تعليقاتكم.